بينما انت قرفان من ترامب وعمايله وكلامه اللي يسد النفس، قررت تشوف فيلم تمانيناتي كده تفك بيه عن نفسك، فتفاجأ بفيلم أمريكاني مستوحي شخصية واحد من أبطاله من ترامب نفسه. تفتكروا مطلعينه ازاي؟ لا ما تقولش، مهما قلت اللي في الفيلم قال أسوأ بكتير، وهحكي لك. الفيلم اسمه باك تو ذا فيوتشر، فيلم خيال علمي كلاسيكي من الثمانينات، بيحكي عن شاب اسمه مارتي وصاحبه العالم المجنون دوك، وبيركبوا آلة زمن وبيسافروا للماضي والمستقبل. في الفيلم في شخصية شريرة اسمها بيف تانين، ده راجل جشع بتاع مشاكل، بيستغل الفلوس والنفوذ عشان يتحكم في كل حاجة حواليه. الغريب بقى ان كاتب الفيلم بوب جيل طلع من فترة وقال ان بيف ده مستوحى من دونالد ترامب نفسه، عشان ما تخمنش يعني. وانت بتتفرج على بيف اللي باني كازينو ضخم وبيشتري زمام الناس في السياسة وفي الاقتصاد بفلوسه، افتكر ان ده مش مجرد خيال، لا ده كان تنبؤ عبقري بالمستقبل. باك تو ذا فيوتشر كان بيحاول يتخيل عالم مستقبلي مليان تكنولوجيا زي ألواح طايرة وأحذية بتربط نفسها. زي مين يا ترى؟ أيوة، إيلون ماسك اللي ترامب ربطه في ديله من أول يوم. الفيلم مليان توقعات، بس أكتر حاجة توقعها صح هي وجود ترامب بيحاول يتحكم في كل حاجة، وده بيخلي شوية ناس تستسلم وناس تانية تقف زي الرجالة قدام رغباته المجنونة.